تذكرنا يا سيدي دائما نحن الوجود العابر، والكويت وجود دائم بإذن الله. أشقاؤنا في خليجنا العربي يبادلوننا حزنا بحزن، كيف لا وقد رحل من كان صمام أمان لمنطقتنا وشعوبنا، حريصا على لم شمل الأسرة الخليجية الواحدة، ناشدا استقرارها. إلى جنات الخلد يا أمير الإنسانية، يا عميد الدبلوماسية، يا حكيم العرب. إلى جنات الخلد يا ربان سفينة الكويت في الأمواج العاتية، يا ابتسامة الكويت المشرقة. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع، وإن على فراقك يا أبا ناصر لمحزونون. حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه، وفي معيته معالي رئيس مجلس الأمة جاسم مرزوق علي الغانم، وكبار أسرة آل الصباح. عزاؤنا أنك خلفت قائدا آخر من أبناء الكويت، حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه، ليكمل مسيرة البناء والعهد والوفاء، وهو أهل لذلك بما حباه الله من صفات عكست صفاتك، فراح ينهل من نفسك ومن شخصك، وسيكون خير خلف لخير سلف.